السياسة شنو هي؟ دري صغير سول باه عند الفطور شنو هي السياسة. قال له باه بكل بساطة السياسة هو انا كنجيب الفلوس للدار، انا هو الراسمالية، كنعطيهم لماما كتنفقهم وكتقدى بهم، هي الحكومة. جدك اللي مريح في داك القنط وكيقابل كل شيء وكيبقى يشوف شنو طالع شنو جاي هو النقابة. الخدامة اللي كتجي كتسيق عندنا مروه هي الطبقة الشغيله. وهذا الشيء كلشي كنديروه من اجلك انت اللي هو الشعب ولدي. والدري الصغير اللي باقي ما كبرش خوك اللي باقي كيدير الحفاضه هو المستقبل. قال له فهمت يا ولدي؟ قال له حتى الصباح وغادي نرد عليك الوالد. الدري فاق في الليل على صوت الاخ ديالو اللي بدا كيصرخ لانه دار الغائط في الحفاضات ديالو. مشى الدري كيجري للغرفة ديال الوالدين ديالو، كيلقى غير الام ديالو ناعسه، بدا كيفيق فيها باش تغير الحفاضه ما بغاش تفيق ليه. مشى كيجري للغرفة ديال الخادمة مروه، كيتلاقاها هي والاب ديالو في واحد الوضع جنسي، والجد كيطل من واحد الثقب ديالو النافذة صغير. الدري ما عجبوش الحال، مشى للغرفة ديالو طلع ليه الدم وهو ينعس. في الصباح فاق ويسولو الاب ديالو واش ولدي فهمتي شنو هي السياسة؟ قال له يا الوالد راه بالنسبة للراسماليه تستغل الطبقة الشغيله، اما بالنسبة للحكومة فهي غارقة في النوم ديالها، والنقابه كتشوف كل شيء وساكته، والشعب كيتم التجاهل ديالو، والمستقبل غارق في الخراء.